السلام عليكم، كراهم الزينات، ان شاء الله راكم كاع غاية، وان شاء الله دائما وصفاتي يلقوكم غاية. اليوم غادي نشوفوا مع بعض واحد الكاطو يهبل وذوق شباب ونبدلوا شوية من الصابليات، وثاني كي نقولوا موديل شباب هكا ديروه في طابله تاع العيد، ومتاكده غادي يعجب العائلة ولادكم، خاطر الذوق اللي فيه grave بنين، فيه الكابريز مع mousse ال feuilletine. ما تامنوش هادو زوج كي يتخلطوا كيفاش يخرجوا واحد الذوق يهبل. دوك نوريكم هنايا من داخل كيفاش يجي. شوفوا من اروع الوصفات اللي على بالي بلي غادي تعجبكم بزاف، ذوق وهكا فكرة جديدة وتبدلوا فيها. قبل ما نروحوا للوصفه غادي نوريكم ال box اللي لحقني من شركة الكابريز. كما تعرفوا الكابريز دائما سباقه باش انكم تفوزوا في هدايا، surtout في رمضان، وتشاركوا كي نقولوا وتربحوا. هاد الخطرة غادي تكون المسابقة استماره تعمروها، كل وحده تعمر استماره تاعها باش هكا ما يوقع فيها لا كي نقولوا لا غش لا والو. نوريكم ال box هذا اللي لحقني وعجبني بزاف بزاف، ومن هذا المنبر نقول لهم شكرا على ال box وشكرا على الثقة، وفرحت بزاف اني نكون كي نقولوا نكونوا معاكم في هذه المسابقة تاع متع واستمتع مع الكابريز. toujours الكابريز متع واستمتع غادي توفر لكم هدايا شباب بزاف. ال pétrin كاع الناس تبغي les pétrins وكاع يسحقوهم، فانتم في العيد دايرين كاطو دايرين profitez خدموا بالكابريز ودخلوا la page تاعهم، عمروا هذيك الاستمارة اللي تا واحد ما غادي يشوف الكاطو تاع الاخر، هكا باش تكون كاينه مصداقية، ما يدوش كي نقولوا الوصفات تاعكم كيما العام اللي فات. معناتها تدخلوا تخدموا بالكاطو، تخدموا كاطو، تخدموه بالكابريز، اي نوع من هاد الانواع، وتشاركوا به في الصفحة تاعهم اللي غادي يكون فيها كي نقولوا شروط المسابقة راهي باينة. تعمروا الاستمارة، تلقوا الاستمارة فيها اسم اللقب، يعني كل حاجة تكون بمصداقيه. ال box هنا شوفوا واش لقيت فيه، لقيت فيه طابلي، لقيت فيه fouet، لقيت فيه spatule، لقيت فيه هاد الكابريز هادي بذوق الطوفي وذوق الشوكولا، لقيت فيه شوينغوم، لقيت فيه حلوى. شوفوا بزاف فرحوا به بزاف ولادي اكثر مني انا. الحاجة اللي فرحتني طابليه، parce que اي حاجة كي نقولوا هكا les tabliers اللي مكتوبين فيهم سماوات هكا جايين personnalisés يقعدوا souvenir. فشكرا للكابريز على هاد المبادرة اللي دائما كل رمضان يكونوا كاينين فائزين، كل رمضان كي نقولوا تكون كاينه فئة من الناس تستفاد من هاد les pétrins ومن هاد الجوائز. فننصحكم الكابريز متع واستمتع هاد العام غادي يكونوا كيقولوا هدايا شابين بزاف. ادخلوا la page تاعهم وشوفوا. انا خيرت نخدم بالكابريز بالذوق تاع الكراميل باش هكا ندير لكم كاطو يهبل بزاف، تقدروا انكم ديروه وتشاركوا به وتنوعوا في وصفاتكم لنهار العيد. نروحوا للوصفه. الوصفة اش غادي نديرو؟ غادي ندير انا ب 125 غرام تاع مارغرين. درت هنايا 125 غرام تاع مارغرين. غادي نشوفوا ديروها هكا تكون ramollie، تكون طرية باش ما كي نقولوا باش ما تغبنكمش. غادي نزيد عليها مغرفه كبيرة تاع سكر glace، ما غاديش ندير زوج، موالفه في 125 غرام ندير زوج مغارف. هاد الخطرة غادي يكون محشي ب mousse، و mousse دوك نوريكم شنو هي الذوق تاعها، وبالكراميل تسمى مانيش غادي نكثر. غادي ندير هنايا في la pâte مغرف تاع كراميل باش ما يجيش الذوق حلو بزاف، تما غادي ندير مغرف تاع سكر glace ومعاه مغرف تاع toffee caramel. كما تنجموا تخدموا بها les cheesecakes، تنجموا تخدموا بها تحليات، تنجموا ديروا بها وصفه، اي وصفه تبغوا ديروها ديروها. المهم كي تبغوا تشاركوا في المسابقة سيو باش كي نقولوا تصوروا الكاطو تاعكم، تدخلوا تعمروا استماره، هذيك الاستمارة هي اللي تنجموا تشاركوا بها. درت مغرف انا هنايا تاع كراميل، غادي نخلط هاد المكونات مع بعض حتى يندمج الخليط ويولي عندي كريمي، تولي عندي هكا كي نقولوا حاجة تولي كريميه. من بعد نضيف عليها رشه تاع ملح ما تنسوهاش، ونزيد عليها حبه تاع البيض. هنايا شوفوا راني نسيي باش نخدم مليح هذوك السكري glace مع الكراميل مع المارغرين. نزيد حبه تاع البيض، ودائما كما قلت لكم رشه تاع ملح ما تنسوهاش. من بعد نبداو نضيفو عليهم هنايا زوج مغارف تاع المايزينا ونلمو بالفرينه. نلمو بالفرينه حتى نتحصلوا على عجينه تكون طرية، عجينه pâte sablée تكون طرية اللي ما تلصقش في اليد وما تكونش ناشفة في نفس الوقت، خاطر ما غاديش نحلوها نطبعوها، غادي نديروها في ال moule تاع ليدوم. ونخلط هنايا حتى نتحصلوا كما قلت لكم على pâte تكون مليحة اللي نقدروا نخدموا بها. انا هنايا شوفوا راني لميتها، غادي نروح نجيب ال moule اللي غادي نخدم به، تكون كيما هكا، تكون القوام تاعها يكون شوية طري. غادي نقسمها نص ندير به القاعدة ونص ندير به la forme تاع هذا الكاطو. نروحوا نجيبوا ال moule تاع ليدوم هذا. ولا اي moule عندكم يكون كيما هكا باش نبداو نخدموا فيه. نحكم la pâte، ندير منها كره ونخدمها في هذا ال moule. سيو تضغطوه مليح باش تخرجوا la forme مليحة، ومن بعد بالفرشيطه بيكوه من الداخل باش ما يطلع لكمش وتخرج لكم la forme هكا. هذاك هو اللي غادي نعمروا به les mousses اللي غادي نديروهم، غادي يكونوا فيه mousse ال feuilletine ومعها الكراميل، يعني هذه toffee تاع الكراميل، يعني toffee تاع الكراميل اللي كي نقولوا كابريس الكراميل. ودخلوه يطيب غير تشوفوا الحروف تاعه بدا يدخلهم ال doré تقلعوهم. القاعدة غادي نخدمها انا على حساب هذا الطابع من هادو، غادي ندير هذا صغير خاطر جاتني على حسابه نيشان، هذا كبير تما غادي نديرها بالصغير كاع باش نديرها قاعدة اللي نبلع بها هذا الكاطو. ندخل هذا يطيب ونروح نجيب العجينة الزاوجه، نص الزاوج اللي غادي نخدم به القاعدة. هذه القاعدة ما تديش بزاف، سيو باه تحلوها مليح وترقوها وتطبعوها هكا بهذاك الطابع باش تخرجوا القاعدة اللي من تحت ما تكونش غليظة بزاف، خاطر غادي تكون غير كي نقولوا غير القاعدة اللي تبلع هاد ليدوم هكا تكون. ندخلوهم يطيبوا ثاني هما هكا يدوا لون ذهبي، نقلعوهم. نروحوا نخدموا الكريمة تاع ال feuilletine اللي غادي نحشو بها هاد ليدوم. الكريمة اش غادي ندير فيها؟ غادي ندير 125 غرام تاع المارغرين، غادي ندير عليها مغرفه كبيرة تاع sucre glace، غادي ندير عليها زوج مغارف تاع الزيت، نخلط مليح المارغرين مع ال sucre glace ونقعد نزيد في زوج مغارف تاع الزيت باش هكا نحس الكريمة تولي لي بيضة وكي نقولوا تخفيف شوية، surtout الا استعملتو كيما انا المارغرين اللي ال qualité تاعها مليحة. تضيفوهم بشوية بشوية وتقعدوا تخلطوا حتى تتحصلوا على الكريمة تولي لكم خفيفة وتولي لكم كيما هكا بيضة. هنايا نروح نزيد عليها انايا ال feuilletine ونزيد عليها عطر سنيكرز. نعرفوا بلي الكراميل يمشي بزاف مع سنيكرز، يعني هذا arôme تلقوه عند اللي يبيعوا لوازم الحلويات، اشروه الذوق تاعه يجي شباب وتحسوا الكاطو منكه بسنيكرز. سنيكرز يمشي بزاف مع الكابريز مع الكراميل. ونزيدوا عليهم واحد الزوج مغارف يكونوا ماشي معمرين بزاف تاع ال feuilletine ونخلطوا كل شيء. شوفوا هاد الموس بالذوق تاع ال feuilletine ما تامنوش كي تجي. اللي بغات هنايا تزيد لها poudre chantilly تزيد لها، انا ما بغيتش نكثر فيها صوالح parce que كون قاع ديروها وتخلوها طول تقعد لكم كيما هي، بصح كون ديروا la crème chantilly شوية ما طولش بزاف. هنا نقولوا نطلعوا فيها غاية حتى تولي لنا كريمة هكا ثقيلة وشاده مليح روحها، نديروها في poche ونخلوها باش هكا تسهل علينا الخدمة بها. هنايا شوفوا ليدوم كي طيبوا غير يدو هكا لون ذهبي خفيف قلعوهم. وهنا سمحوا لي على يديهم فيها ال colorant، كنت نخدم في كاطو كي نقولوا la couleur فيه قاويه، c'est pour ça ال colorant راه في يدي. نجيبو هنايا الكابريز نديرو منها شوية في القاعدة. انا استعملت قلت لكم تاع ال toffee باش ما نضلش الاذواق عندي هنايا تمشوا لي بزاف مع بعضهم. تبغوا تستعملوا تاع الشوكولا تقدروا تستعملوها. نديرو même هنايا الكابريس تقدروا ديروها في poche وتبوشوها. انا قلت نديرها هكا بالمغرف، و la crème هذيك الموس تاع ال feuilletine نديرها من الفوق باش نبلع بها على الكابريز باش كي تاكلوها ولا تقسموها تجيكم سايله. نجيبو هنايا هذيك la mousse تاع ال feuilletine ونبلعو بها هكا، نديرو هاد la mousse. من بعد نجيبو هذيك القاعدة اللي درناها لتحت، نبلعو هنايا نخلوهم بجهة. نروحو ندوبو chocolat glaçage، ديروها دوب مع مغرف كي نقولوا 100 غرام تاع شوكولا، ديروا معاها مغرف تاع زيت ودوبوها. نروحو نغلاصو بها هاد لي دوم. هنايا شوفوا ذوبت الشوكولا، غادي نبداو نديرو فيهم التزيين. هنايا البنات يقعد عندكم الحاجة اللي كان disponible عندكم تقدروا ديروها. المهم نديرو شوكولا نخلوها تبرد،. ولا هكا غير شوية تشد روحها. انا ما خليتهاش بردت كاع، بردت 100%. كي نقولوا غير glacيتهم كاع، خليتهم في plat. من بعد قعدت درت عليهم chocolat râpé، هذيك تاع اللي راهي كاينه، راهي تباع، اللون اللي بغيتو تاع chocolat au lait، بغيتو شوكولا كي نقولوا noir، بغيتوها blanc، اللي كان عندكم. انا بغيت نديرها كيما هكا، غير حاجة هكا تزيين بسيط و ça y est. هذه هي chocolat râpé هذه اللي درتها انا. نتوما قلت لكم تقدروا ديروا حبه تاع كركاع، تقدروا ديروا les cerises، تقدروا ديروا اي نوع تاع مكسرات تبغوا ديروه ديروه، تبغوا كي نقولوا ديروا لها nacré هكا كيما glaçage moucheté تقدروا ديروه. انا بغيت نديرها غير كيما هكا ب chocolat râpé وندير لها الورقة البرونز. قلت نبدل شوية من الورقة الذهبيه، دائما غير الذهبية الذهبيه، قلت ندير ال bronze. ال bronze ثاني عندها لمسه شابه في الكاطو. هكا ديروا لها، قلت لكم الحاجة اللي بغيتو ديكوروها من الفوق ديكوروها. انا هذا هو الديكور اللي بغيت نديره. على بالي بلي في العيد تكونوا منوعين، تكونوا دايرين شحال من حاجه، فسيو دخلوا كي نقولوا كاطويات يكونوا كيما هكا. غادي نكمله كاع نخليه ينشف. هذا هو الشكل النهائي تاع الوصفة تاع اليوم. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم وتكون فيها الخير عليكم وتربحوا بها ان شاء الله، تكونوا كاع من الرابحات. صحة فطوركم.